اذا تعيط خطره ولا زوج ولا حتى ثلاثة، ال client ما يريبونديلكش، هنا واش دير؟ تقول خلاص ال client ماشي مهتم. هنا راك تخسر في des opportunités كبار وانت ماكش فايق بروحك. اغلب الشركات يديروا ال follow-up بهذه الطريقه: يعيط ال client خطره زوج، اذا ما ريبونداش ينساه، ما راهوش مهتم، واذا ريبوندالو يبعث له السعر ويستنى في ال retour تاع ال client. وكاين اللي يقول لك ما نحبش نصمت على ال client. هنا وين تبدا الخساره. ال follow-up ماشي الحاح فارغ، ماشي تعاود نفس الجمله، ماشي تروح تقول لل client راك حاب تشري ولا لا لا، ماشي تقعد دير عليه ضغط عشوائي. ال follow-up هو système. اذا ال lead ما شراش عليك من اول appel، حاجة عاديه، ماشي دائما ناخذ قرار الشراء من اول دقيقه. ال follow-up system يخدم بهذا المنطق: نذكر ال client بالمشكل تاعو، حبيت برك نرجع للنقطة اللي حكيت لي عليها، نوضح القيمة مليح. شوف، الحل هذا يخليك تربح وقت وتقلل التكلفة بشكل كبير. نجاوب على ال objections تاعو. شوف، كي قلت لي باللي السعر غالي par rapport les concurrents تاعنا، ماشي كيف كيف. استنى دوك نفهمك مليح. نشارك proof: شوف، خدمنا مع شركة في نفس ال secteur d'activité تاعكم والحمد لله حققنا معاهم نتائج الله يبارك. نقدم له alternative: شوف، نقدروا نبداو بحل اخف اللي يخليك تحقق نتيجه. نخلق منطق للاستعجال. شوف، ننصحك اذا حاب تستغل الفرصة هذه. واخيرا ال closing. هذا هو ال système. واذا ما عندكش une structure تاع follow-up، دير في بالك راك تكونفرتي غير les clients الساهلين والباقي راهم يروحوا عند les concurrents تاعك. ودير في بالك مليح، ال sales ماشي appel برك، sales هو عبارة عن مجموعة من القرارات اللي تاخذهم وبهم راح تقدر تكونفرتي ال client هذاك. والفيديو الجاي راح نهضروا على ال pipeline اللي فيه تقدر تتحكم بكلش. donc ما تنساش تابوني وتسناني في الفيديو الجاي. سلام.